عليكم الاخوان ومرحبا بكم في فيديو جديد. الاخوان اليوم جيت نشارك معكم واحد بياسه شريتها من البالي. كي بنادم ما عرفاش يا الخوت، فهمتي؟ ولكن انا شفت عرفت هاد الكليبات. ها هي هذه الاخوان شريتها ب 25 درهم. هذه الخوت هذه كتجيب لها تيليكوموند، هذه للكليبات اللي كيكونوا كينبحوا، كتريقلا له هو فيها الريكلاج ديالها، كتريقلا له كتعمل له في عنقه، كيبقى مثلا في السطح ولا في شي مطع. ملي كينبح هي فيها الدرجات كتزيد وكتنقص له اللي بغيتي نتينا. هذه شريتها 25 درهم، باقا جديده من الباليه الاخوان. هذه كتجيب لها تيليكوموند، ها هو الريكلاج ديالها فيها. تحياتي الخوت.